بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا دلوقتي في الجزء الثاني بمشيئة الله من الاكزامبل من كتاب بروفيسور ليلاند بلانكو أنتوني تركين، اللي هو الخاص ان احنا عندنا مجموعة من الدفعات لكنها مش يونيفورم سيريز. ايه السبب انها مش يونيفورم سيريز؟ في الجزء الثاني ده عندنا مجموعة من الدفعات ايه بتساوي $550 بتأثر في السنة الأولانية والسنة الثانية والثالثة والرابعة. السنة الخامسة اللي هي السنة النهائية مفيش فيها انستولمنت، والمطلوب في المثال حساب قيمة الفيوتشر فاليو لهذه الإيداعات على أساس انترست ريت بيساوي 10%. الطريقة الأولانية إن أنا بعتبر دول مجموعة من البريزنت فاليو بالنسبة للنقطة دي، النقطة اللي أنا بحسب عندها الفيوتشر فاليو، جميع النقط الموجودة دي على يسار هذه النقطة، فكأن دي بريزنت. عشان تحول من بريزنت إلى فيوتشر زي ما حضرتك عارفين إن أنا بضرب في المعامل F على البي. فعندنا بالنسبة الأولانية عايزين المعامل F على البي كوما I كوما N بيساوي 4. النقطة اهي عند السنة 1، والنقطة اللي بحسب عندها تبعد 4 سنوات، يبقى ال N بتاعتي ب4. النقطة الثانية عايزين المعامل F على B كوما I 10%، عدد السنين اللي هو من 2 ل 5 يبقى 3. الحمل الثالث أو الكاش فلو الثالث عايز أحوله لفيوتشر، يبقى استعمل علاقة F على B كوما I 10%، N بتساوي فرق من 5 إلى 3. والأخير بستعمل معامل F على B كوما I 10%، N بتساوي 1. يبقى أنا كده حسبتهم بالطريقة الأولانية، إن أنا أقدر أقول إن الفيوتشر فاليو 550 مشتركة للكل، فممكن أحطها بره 550 وأفتح قوس أقول علاقة F على B كوما 10 كوما N بيساوي 1 زائد F على B كوما 10 وN بيساوي 2 وF على B كوما 10% كوما N بالثلاثة وF على B 10% وN ب4. باخد هذه المعاملات عن طريق استعمال انترست ريت. احنا عارفين F على B أكتر من الواحد، وبالتالي والنقطة على يميننا يبقى 1/1 أس 4. بالنسبة هنا 1/1 أس 4، وهنا 1/1 أس 3، وهنا 1/1 أس 2، وهنا 1/1 أس 1. إذا ابتديت واحد ده اللي هو أس 1 وده التربيع بتاعه وده أس 3 وده الأس 4، بجمعهم وأضرب فيه ال 550 اللي هو المبلغ المشترك، هيدينا 2807.75. ده حضراتكم الإطار بتاع الإيكويشن، إن F تساوي 550 نفتح قوس F على B كوما 10% 1 زائد F على B كوما 10% 2 زائد F على B كوما 10 كوما 3 زائد F B 10% و4. طيب في واحد تاني هيحل بطريقة تانية، تعالى نشوف مع بعض ازاي نحصل على نفس النتيجة باستخدام طريقة أخرى في الشريحة اللي بعد كده إن شاء الله. دلوقتي أنا عشان أستفيد بالأنيوتي باليونيفورم سيريز هاجي أحط هنا نفس المبلغ اللي هو 550، أروح ضايفه وضايف 550 في الاتجاه المعاكس، فكأن أنا ما ضفتش حاجة. أستفاد بده إنه 5 سنين أنيوتي، وأقدر أجيب العلاقة إن أنا عندي الإيه عايز أجيب الإف، يبقى هضرب في المعامل الإف على إيه بالنسبة ل5 سنين، وأجي في ال 550 دول هو دايركت في السنة الأخيرة، فالفيوتشر فاليو هو نفسه لأنه 1 زائد الأي أس 0، فهو نفسه زي ما حضرتك شايفين اف على بي 1 زائد اي اس 0 اللي هو بالواحد، عندي الاي 10%. يبقى انا الخطوات بيقول لك اد 250 في التايم تي بيساوي 5 اوبوزيت اند ايكوال، فكاني ما حطيتش حاجه. بعدين يوز ايه اكسبريشن عشان تجيب الاف، وبعدين ديدكت ال 550. يبقى هقول ان الفيوتشر فاليو تساوي 550 مضروبه في اف على ايه كوما 10 كوما 5 اللي هم دول، هنا مفيش ايه، وبالتالي يستوفي شروط الانيوتي. هجيب الفاليو بتاع الاف على ايه من الجدول،
واخصم ال 550 بتاعت اف على بي كوما 10% كوما 0. مش هتلاقيها في الجدول لانها معروفه 1 1 من 10 اس 0 1. المعامل اف على ايه 6.105 لما تخش في الجدول بتاع 10% ناقص ال 550 في 1 هيديلك 2807 75%. هي نفس النتيجه. عايز تكتبها كايكويشن هتساوي اف تساوي 550 افتح قوس اف على ايه كوما 10% كوما 5 ناقص 550. دي طريقه حل. طيب واحد تاني، هل في طريقه تانيه؟ واحد تاني ممكن يحلها بطريقه اخرى. ازاي؟ يعتبر ان دول عند السنه الرابعه ان هم انيوجي، ويعتبر ان السنه دي كأن هي فيوتشر مؤقت، فيوتشر فاليو بنسميه اف داش، ويرجع يحول من الاف داش على الاف الفيوتشر الحقيقي. بما انك نقطة الفيوتشر بتاعتك على يمينك هتضرب في 1 زائد الاي اس الفرق اللي هو اس 1. يبقى المجموعة دول اللي هو من اول 1 2 3 4 بقوا 4 هم ايه؟ كابيتال ايه، وبالتالي هنضربها اف على الايه 10% 4. يبقى ده الاف داش بتاعنا، باخد ده واضربه في علاقة اف على بي 10% كوما ان بيساوي 1. نشوف مع حضراتكم الاف داش بيساوي ايه. اف على ايه 10 كوما 10% كوما 4. بتخش في الجدول بتجيب المعامل 4 6 4 1 بتاع الاربع سنين، قيمة الاف على الايه تضربه في 550 دي 2552.55. اما الاف ده اللي هو الاف داش هترجع بعد كده تضربه في 1 1 من 10 هديك 2807. طب عشان تكتب هذه الايكويشن، عشان تكتب الايكويشن دي في صورتها النهائيه، بتقول ان الكابيتال اف بيساوي 550 اف على ايه كوما 10% كوما 4 في اف على بي كوما 10 كوما 1. يبقى انا هنا وصلت بطريقه غير مباشره. انا كنت عايز احول الاي الى اف بس ما عنديش ايه متكامل، فاضطريت ان انا اخد بنظام التقطيع وحولته الى الفيوتشر فاليو، والنتيجه هنا 2807.8. نشوف مع حضراتكم الشريحه اللي بعد كده. واحد تاني التفكير بتاعه مختلف، يقول لك طب ما انا دلوقتي احول المجموعه دي واستفاد منها كانيوجي، بس بدل ما كنت حولتها زي المره اللي فاتت على اف داش، المره دي حولها على البريزنت فاليو بتاعتي، وهيعتبرها كانيوجي ويستخدم العلاقة البي على الاي اللي هو كيف تحسب بريزنت فاليو بدلالة البي على الاي. طب الاي هنا بتاعنا الان بكام؟ عشان احول الى البريزنت فاليو عندي ان بس بتساوي 4، وين ارجع اخد البريزنت فاليو في النهاية واحوله في علاقة اللي هي الاف على البي كوما اي 10% كوما ان بتساوي 5. شوف مع حضرتك الاي ب 10%. الخطوات بيقول لك get the present value عند التايم تي 0 من العلاقة دي على ايه 10% 4 لمجموعة لغاية الاربع سنين اهو. ثانيا get f at t بتساوي 5 من العلاقة ان ده اللي على شمالك ده present value وانت عايز تحصل على future value من العلاقة f على b كوما i 10% كوما 5. تعال نشوف مع بعض هذا الحل. الجزء الاولاني اللي هو البي على الايه، لما بتخش في الجدول 10% و4 هتلاقي الناتج 3 17% ضرب ال 550 تاخد المضروب ده كله وترجع تضربه فين؟ في علاقة الاف على البي. زي ما حضراتكم عارفين الفيوتشر فاليو اكتر من البريزنت فاليو بتساوي اللي هي 1 1 من 10 اس 5 اللي هي 1.611 تقريبا او 0.6105. لو ما قربتش هتجيلك 2807.92. عايز تكتبها بصيغه الفورمولا هتقول اف بتساوي 550 افتح قوس بي على ايه كوما 10 كوما 4. قول للقوس ده بضروب في اف على بي كوما 10 كوما 5. ده كان نوع من التحايل لان انا ما عنديش اني
نيوتي يونيفورم، نيوتي لكل الدايجرام. هننتقل بمشيئة الله إلى المثال أو بارت سي من الثيرد بارت من السولفد بروبلم الموجودة في شابتر 2 كتاب دكتور ليلاند بلانك وأنتوني تاركين. بس استأذنكم إن احنا نكمل في المرة المقبلة. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.